تركتها؟ ايه. طيب ليش عم تلف حواليها؟ لأني اشتقت لها وبدي إياها. كيف اشتقت لها وانت ما بتحبها؟ لا بحبها. طيب ليش تركتها؟ وقتها كنت غبي. وشو اللي صحك؟ كنت مفكرها مثلها مثل أي بنت، وكنت مفكر إني ممكن أحب أي بنت ثانية، بس اللي اكتشفته إنه ما في مثلها، مستحيل لأي حدا يحبني قدها. بتفكر إنه لسه بتحبك؟ اللي مثلها ما بيعرف يكره. لو قبلت ترجع لك رح تضل معها؟ لآخر يوم بعمري، ورح نسيها كل وجع وجعت هي. والله شكلك بتحبها. طيب اهديها أغنية على ذوقك. هاي الأغنية مني للي ببالي، بس قبل ما تسمعيها دقيقة دقيقة. بحبك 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 بحبك. مش عم تزبط معي أعشق غيرك، لا والله مش عم تزبط معي اشكي لغيرك قول الآه. بعرف بإنك ساكني عايش بروحي مجنني، وجوا حبك أسرني وعم كابر.